ربما كاين بعض الناس راهم ربما يظنوا باللي مثلا عوده سليماني هي صفقة شعبويه. هادشي ماهوش صحيح. احنا سليماني c'est un profil اللي سحقيناه منذ العام اللي فات وانا معاه en contact. نشكروا على الكلمة ديالو اللي كان عطاها لي العام اللي فات، malgré qu'il avait des contacts. جا signa، c'est un profil اللي سحقيناه، c'est un avant-centre اللي كنا محتاجينه في جميع c'est-à-dire المنافسات. جا، ان شاء الله يجيب، ان شاء الله يجيب الجديد. نتمنى ان شاء الله بالانصار برك، يعني انصار تاع شباب بلوزداد معروفين بحبهم الشاغف للفريق، ان شاء الله ما يتخلقوش لما ربما يكون واحد انسان يراطي une balle ولا كذا، faut pas نتخلقوا عليه. ربما joueur اللي يلعب pendant 11 غير في ال gazon، اليوم راح يولي يلعب في ال tartan، راح يلعب في ال gazon، ربما يكونوا شوية des repères اللي راحوا له هو ولا واحد اخرين.